صباح الخير عليكم حباباتي البنات، صحاب العاصمة، صحاب البلاد كامل، شلف، وهران، قسنطينة، عنابة كامل. واش راكم؟ شتيوة شابة جاتنا الحمد لله، ان شاء الله ربي يطيح البركة علينا، وان شاء الله هاد الشتا تنفعنا، وان شاء الله اللي في قلبه حاجة ربي يكملها له، وان شاء الله ربي يفرج على كل مغبون وكل ولية اللي تسنى في رحمة ربي، ربي يفرج عليها ان شاء الله، ربي يفرج عليها ان شاء الله. ودوك اليوم درتكم لوبيا في الصاصه، لوبيا. شوفوا انا كنت نهضر معكم ودخل عليا راجل، ان شاء الله يجيكم الربح، ان شاء الله من جميع الطفلة اللي تسنى في كاش خاطب يجيها ان شاء الله، اللي تسنى في كاش مزيوديه ربي يفتح عليها بصابي، وان شاء الله واللي يسنى في خديمه ربي يعطيه خديمه، اللي سكنان ربي يعطيه سكنان. ويعني قد ما تسناو ربي ما ينساش عبدو، ربي والله ما ينسى عبدو، غير الصبر برك، الصبر الصبر والاستغفار. واحد يستغفر ربي ويصبر، ربي راهو على بالو. وقد ما تكون الضيق اللي تساع وراه، قد ما يكون الضيق اللي تساع وراه. خلاص من الحكايات. دوك هيا نقول لكم اليوم نديرو لوبيا في الصاصه. ديك النهار درنا لوبيا يابسة بيضاء، واليوم لوبيا في الصاصه حمراء. هايديك هنا خواتاتي غلوها اللوبيا في الصاصه حمراء تتغلى، خاطر على بالكم كي طيبوها مع اللحم والبصل والطوماطيش راهي تتلق هذيك الكحوليه تاعها والمرقه تجيكم كحلة. alors غلوها وخلوها صفوها وحطوها. نحكمو طنيجره هنايا، هاي la cocotte ولا طنيجره اللي عنده كوكوط ولا طنيجره طيب الطيب. نديرو اللحم، واش عندكم؟ ماشي شرط بزاف، انا خاطر اليوم عندي الضياف. نزيدو البصل، هاوليك زوج بصلات parce que اللوبيا تحب البصل. voilà ونديرو لها الزيت. كما قلت لكم ما نديرش بزاف انا الزيت، ما نديرش بزاف الليدام خاطر على l'estomac بنادم. voilà واحد 3 cuillères d'huile، 3 مغارف تاع الزيت هكذا. انا دائما يتبعني le bouquet garni، الزعتره والرند دائما يعطي بنه في الماكلة. هايليك نديرو الملح، نديرو القرفه، تجي القرفه مع اللوبيا حمراء تجي، ونديرو فلفل كحل. هذا مكان. نزيدو شوية ماء voilà باش نقلو البصل تاعنا واللحم باش ما يلصقناش في la cocotte. قولي الغاز يدير سكارة، نهاري ما حبش يشعل يشعل، نهاري باش تقولي يشعل تكتكي حتى تشبعي. voilà هيا قلو البصل مع البطاطا bien، البصل مع اللحم. ندخل نجوز في l'examen. voilà خلوه يتقلى مليح مليح. ومن بعد هايليك احكموا حبه طوماطيش ربوها و râpez une tomate وخلوها. كي يتقلى لنا البصل مع اللحم مليح ويذوب البصل، هذيك الساعة نرمو اللوبيا تاعنا، نرمو اللوبيا ونرمو la tomate، طوماطيش اللي رابيناها حبه نرموها ونخلوها شوية ت mijoter. ومن بعد نمرقو، يعني نغطو قيس الماكلة، قيس تتغطى الماكلة هكذاك، وخلوها طيب à petit feu. ولا لا كان اللحم بقري تقدروا ديروها بالبقري تجي بنينه، بالغلمي تجي بنينه، بالدجاج ما تجيش مليحة، اللوبيا بالدجاج ما تجيش مليحة. voilà وديروها وحدها هجاله كيما نقولوا، بلا لحم بلا هكذاك، غير بالبصل وطوماطيش تجي تعطيكم واحد البنه تجي تخت. وشنو ديروا لها الحار؟ راني نسيت لها شوية هريسه، هايليك هاي شوية هريسه، هي تحب اللي يحب الهريسه bien sûr. voilà خلوها دوك تتجمر ونعاودو نولوا ليها.